ابو 47 ونص. هضر مليح بالعويسات. هاني نهضر، هضر انت. واه قلت لك السوق راه رخيص، راه طايح. واه سب الماكل هما كانوا فايتين 5. 47 ونص. جيبهم لي انا سيدي، جيبهم لي انا. مازال بي السومه تاعهم مش لاحقينها. السبب تاع الماكلة تاع العلف راه غالي، تاع جفاف. واه المانيا اثر شوية. ها ملي سمعوا الكلام تاع رومانيا اثر في العلوش. ها هبط السوق، الناس مش لاحقة الدراهم اللي شاريه بها، مش لاحقتها، ماش لاحقة الدراهم، وراه غادي يزيد كيما هكا، راه غادي يزيد يطيح كاع. طالبين من الدولة، طالبين منها الدعم المواله بالماكله تاعها، وتخلي المال يتباع، ما تديرلاش هاد الدعاية تاع السوق راه هابط، هابط بالقوة كاع، الناس راهي مخليه الدراهم. السلام عليكم. السوق راه يتراجع في هذا الشهر، تراجع بزاف على بالك. كي من هذا كان يدير 10 ملايين، راه دروك راه في 7 ملايين، عاطينا 7 ملايين. تراجع من اللي عيطوا لنا لهذا تاع رومانيا، هذا المال اللي دخل تاع رومانيا تراجع عليها كاع، المال كاع تراجع عنا. والله رانا متحيرين بالبزاف كاع. من جهة الماكلة، لا من جهة الماكلة ماشي ما يهمناش، العلف راه غالي شوية ما par rapport، بصح تراجع شوية خير من اللي كان 500 القنطار، دروك رانا نشرو فيه 400 قل 20، فاهم؟ بصح شي ما تهمناش حنا الماكلة، حنا اللي يهمنا تراجع المال، تراجع، راه مخلي مليون زوج ملايين في الراس. من اللي جات تاع رومانيا، من اللي عيطونا تاع رومانيا تراجعت لها. وماشي كاع الصوالح راهم غاليين، ماشي شوفوا المال باللي راه غلا، كلش حتى السلع، الخضرة، المواد الغذائية، الدواء راه غالي، تروح عند الطبيب راه غالي، ماشي لهذه كنت جينا نشوفوا للمال، معليش حنا نطيحوا في المال، بصح لازم يطيحونا في صوالح واحد اخرين. هذه هي والله ماني يعني ربي يجيب الخير وخلاص. هذو كانوا يديروا 10 ملايين، 9 ملايين و500، راهم عاطينا 7 ملايين. كي من هذو كانوا يديروا 45 حتى ل 5 ملايين، راهم عاطينا 38 37. خربان هذو، خربان هي. والله ربي يجيب الخير وخلاص. ما حنا نطلبوا من الدولة تشوف فينا برك كي من هكا، حنا ثاني رانا غالب شارين بالغلا وما نطيقوش نخلوا الدراهم بزاف. حنا نطلبوا من الدولة ثاني حنا تشوف فينا، حنا ثاني رانا الشعب تاعها ومواطنين، حنا ثاني كيما يطالب الربح الروح ثاني يطلب لنا الربح، حنا ثاني. والحمد لله على الصحة وخلاص. هي.